كرة بعيدة من فتوح، 8 دقائق اللعب. مرة أخرى كرة لنادي الوداد، يشد الكرة الوداد الآن عن طريق المترجي، سهير المترجي، ثم خطأ الحكم يقول العب، الكرة تلعب مرة أخرى للزمالك وخطأ ضد جبران على عاشور، إمام عاشور، كرة من الإمام عاشور في وسط الميدان، ينتظر من اليمين مثلوثي، كرة الحمزة، حمزة الإمام، إمام بن شرقي، بن شرقي يلعب الكرة عن طريق فتوح في زيزو، زيزو يتقدم، زيزو يهز كرة لناجم والدفاع، زيزو غير المكان في الشوط الثاني وخطيرة جدا، وكرة من ناجم خطيرة، فرصة زملكاوية للتعادل وفي خطأ لدفاعات الأحمر، خطيرة جدا يا عمر يا سعيد، عمر السعيد وإصابة وخطأ موجود للشري، ونجم يعطي الحلول، والسيف الدين الجزيري بدل لعمر سعيد، يرجع يلعب بالاساس اللي بدا به باتريس كارتوران. الان يدخل سيف الدين التونسي الجزيري، هل يصلح ما فات؟ هل يوصل الكره الاولى؟ مهمه جدا الدخول في المباراه. الجزيري وفي خطا، لمسه يد يعتبرها البوراندي على جبران، وجبران يرد باله لانه جبران عنده ورقه صفراء، وجبران مسكوره بيده الاولى والان الثانيه. رد بالك يا يحيى، غير مفتوحه في دفاعات الاحمر لتالق اللاعب الجعدي. زيزو محترم، خطيرة جدا، عرضية صعبة وكرة خطيرة، والدفاع كرة ترجع من امبعيسا، الزمالك والضغط. لماذا 1-0 الوداد، ضربة جزاء من يحيى جبران، الكرة تمشي من فتوح، يتقدم احمد فتوح، احد اهم الحلول للبيت الابيض الكامباك، يلعب الكرة طولية، تمشي كرة ارضية في خط فاول، في فاول واضح ضد الوداد، جيز والدو فيريرا، هل هي العود وقرار صحيح، والكرة ترجع، زيزو خرج كرة فتوح العرضية، والدفاع البيضاوي لحد الآن بكامل النجاح بالعلامة الكاملة، دفاع الوداد، الكرة طويلة ونجم يحاول، المغربي يتصدى، الإصرار ولكن بخطأ، فاول، يستعيد الكرة جبران، محاولة تهدئة اللعب، محاولة الآن تسيير المباراة، وهذه الأسبقية لفريق متمرس في القارة الأفريقية. الآن في المقابل الزمالك يحتاج إلى أيام الزمالك بالروح والدم، ويحتاج إلى قوة الشخصية المألوفة المعهودة عن البيت الأبيض، قلعة ميت عقبة، من أجل العودة في المباراة، من أجل الحياة. ولوثي، حمزة في وسط الميدان، نونج الرؤى مكشوفة بالتليفون، وفي خطأ ضد أونجم، ستعود الكرة السهلة للفدي. قوة الزمالك في تاريخه طبعا، بطولاته ولاعبيه ونجومه، ولكن لعبوا له الجمهور، جمهور غير عادي، جمهور يعني في الهزايم قبل الانتصار، جمهور يعني على المرة قبل الحلوة، جمهور الزمالك اللي يحب يكمل الليلة كأبهى ما يكون بعد الخبر السعيد بالنسبة للكوموندوس، والتسديدة ممتازة بالنسبة للكوموندوس اللي هو فريق كرة اليد اللي انتصر في الديربي على الأهلي فارق 5 و6 نقاط، وبالتالي الدوري العام مرة أخرى مع تأجيل التنفيذ سيبات اللقب ويبيت التاج مرة أخرى في أقوى فرع في تاريخ نادي الزمالك، فرع كرة اليد، تاريخي هذا الفرع. ترجع الكرة مرة أخرى، يمشي ملعوبة طويلة، سيف الدين الجزيري يرجع بالكرة مرة أخرى عن طريق بن شرقي، لا وقت لكم الآن الاستعراض والتكنيك يا أشرف، الكرة ترجع بهدوء المغاربة، المغربي يسير المباراة، الوداد متألق مع بداية الشوط الثاني، ساعة في مدرجات القمة، وهنا على أرضية ومعشب القاهري، والنتيجة 1-0، وكرة بالشرقي، تراجع كثير الحقيقة بالشرقي،
تراجع كثيرا بن شرقي الحقيقة في آخر فترة، في هكذا عادات سابقة لبن شرقي ما عادش يجيبوا المدافع وكرة جول. الكرة ترجع بيضاوية اللون ولكن زملكاوية الاسم. الكرة من الأسماء فتوح، يتقدم أبو الفتوح، حط الكرة في سيناريو مفتوح للعودة الزملكاوية أم للقاضية المصرية للقاضية البيضاوية. ترجع الكرة مرة أخرى عن طريق الروا حط الكرة على اليمين هو حمزة، يتقدم حمزة يلعب كرة خطيرة والدفاع صعوبات كبيرة من العملود. ترجع كرة زيزو وفي فاول، في خطأ لمصلحة زيزو. الكرة القادمة عنوانها خطأ فاول تستوجب طريقة التنفيذ اللاتينية برازيلية أو أرجنتينية، فنية عالية فوق الجدار يا زيزو أم تتطلب كرة قوية بذكريات رونالد كومان. يخرج السبعة زهير المترجي ويدخل تسومو ومؤيد اللافي. يخرج التسعة مهاجم غادر مبنزا ويدخل يدخل تسومو ومؤيد اللافي بدل من مؤيد اللافي لاعب فنان يعطي تمريرات حاسمة مليمترية على الكونتراتاك، لاعب يشد الكرة يرقد الكرة يتحكم في التيمبو في الريتم. الرقراقي في هذه البطولة عنده ما يقول. اللافي بدل المترجي، غادر الزهير ودخل اللافي المؤيد الليبي. هو الكرة الآن إلى زيزو في دقيقة 18 من زمن الفترة الثانية. الكرة الزملكاوية محاولة هامة يا جوفيل يا فريد يا تسومو والكرة خطيرة على طريقة زيزو. حط الكرة زيزو المصري الطريقة زيدان الفرنسي الجزائري الشهير. كرة من زيزو خطيرة، الكرة لنادي الزمالك في دقيقة 18. يستعجلون الوقت، يؤيدون الدقائق القادمة للكامباك، يستهدفون الحكم خطيرة والحارس أحلى. كرة رائعة وجدت الأروع، رائعة من زيزو وجدت الأروع تقناوتي. فرصة أخرى للزمالك، الشوط الثاني للزمالك، الشوط الثاني هو هجومي للزمالك مثل كل المباريات الماضية. هل يتفوقون الآن أمام فريق صعب الميراث؟ خطيرة والجزيرة والتقناوتي يسبق سيف الدين بعد رصيد بن شرقي. كرة ممتازة حلوة، رجع الكرة على طريقة يعني الفوليبول، كرة ترجع مرة أخرى في وسط الميدان. ترجع الكرة لفريق الزمالك، 20 دقيقة لعب في الشوط الثاني، الوقت يداهم، الرقراقي هذا التقدم ودادي. النتيجة رائعة جدا، الانتصار هذا الحالي للوداد إن اكتملت أركانه فإن الصدارة في المجموعة ستكون لأحمر الوداد. ترجع الكرة إلى ضربة فاول على تسومو، ترجع الكرة تقريبا نفس المواصفات حتى نفس صبغة الشعر. ترجع الكرة مرة أخرى بين تسومو والكونغولي مبنزا، نمشيو في الصورة. ترجع الكرة والدفاع يغطي الكرة مرة أخرى إلى التماس للفرقة البيضاء. الزمالك في الأوت، كرة عين يلعب الكرة حمزة المثلوثي، حمزة الدولي التونسي، حمزة المثلوثي، سيف الدين الجزيري، كرة البيت الابيض، كرة عن طريق زيزو خطيب الكرة وبن شرقي على علاء والكرة براوت. لا تبقى الكرة ما تماس. ترجع الكرة للفرقة الحرة الزمالك وكرة الوداد، كرة عن طريق الجوليادور جبران تحت الضغط، جبران يطلع كرة ويلزم التعادل الآن. تعادل قد يأتي وقد لا يأتي أمام فريق هكذا منظم وهكذا متمرس بحجم الوداد. ترجع كرة عن طريق سومو المرتده ما تتم الان. لا يرجع بالكره عن طريق الجعدي في وسط الميدان، يلعب الكره العملود كره طويله لسومو ترجع الونش يحصل ضربه مرمى 5 متر و50 وجيزوالدو يهاجم في قادم الدقائق بكل الاوراق. دخل سيف الدين الجزيري بعد ما بدا الشوط نجم مثلوثي طويله جزيري والدفاع الداري. ترجع الكرة من أشرف في وسط الميدان بالراس، الونش فتوح من اليسار
لبن شرقي، كورة لأشرف بن شرقي، كورة لبن شرقي، بن شرقي زيزو يخرج كورة حلوة، فماش تسلل، فما تسلل، وهدف أبيض، هدف أبيض من سيف الدين الجزائري. الراية ترفع على فتوح، وهنا الكورة فتوح صعيبة كانت تكون تسلل. اعتقد المدافع السنترال في الوداد ممكن ساقوا في نفس الواحد، يلزمها فار، يلزمها فار، والاتحاد الافريقي اولوية مطلقة الموسم القادم، يلزم يعمل الفار من دوري المجموعات، كان يلزم من دور ال 32. لقطة فيها شك كبير اللقطة هذه. ترجع كرة للزمالك، فتوح مثلوثي، اشرف روعة لعب الكرة عن طريق الونش بن شرقي. شوف خالق المفاتيح الرقراقي حضر مباراته مليح الحقيقة تكتيكيا، يعرف نقاط قوة الزمالك، مسكر عليهم في اليسار وفي اليمين. والكرة ترجع وسط الميدان عن طريق امام عاشور حط الكرة على كرة من محمود علاء، يلعب الكرة حمزة المثلوثي، حمزة وسط الميدان الانطلاق، ضاعت الكرة ونجم، يرجع نادي الزمالك، يرجع بكرة طولية السوم، ولكن الأقرب الحارس أبو جبل أكيد، أبو جبل علاء، محمود علاء يلعب برشا روح علاء. ترجع الكرة، قطع النظر على الأداء ولا الأغلاط، الناس الكل تغلط والملاعبين الكل تغلط، ولكن يا ريت نادي الزمالك الكل يلعب بالجرينتا نتاع محمود علاء. ترجع كرة محمود وصل كرة علاء، تمشي كرة حمزة، انطلاقة من حمزة يلعب كرة خطيرة تمشي من الدفاع، مسات الإمكانية فتوح من اليمين لليسار، من الباك للباك، يلعب الكرة بن شرقي فتوح حط الكرة زيزو يرجع بالكرة لعاشور، إمام عاشور خطير الكراس، العرضية ما توصلش من حمزة المثلوثي، يفشل حمزة في توصيل الكرة وفي التوزيع، يرجع بالكرة على محمود يطلب المساندة، يرجع بالكرة لرفيقه في المحور، شريكه في محور الدفاع، الونش فتوح، الرؤى ممتازة من بن شرقي، وين يا أشرف تطلو بها ويحصل تماس زيزو، أشرف ماهوش ترجع الكرة عن طريق فتوح، بن شرقي كرة في الوسط، أشرف روعة، محمود علاء حط الكرة ودارت، يمشي الهجوم عن طريق ونجم مسكر مليح دفاع الوداد، وفي فاول. الزمالك أمله في هذه المواجهة وهدف التعادل من خلال كرة ثابتة، إن أحسنوا الكرات الثابتة واستثمروها ممكن يعودوا. كرة أخرى صعيبة أمام هذا التكتل الدفاعي الإيطاليان من جانب الوداد، وتغيير ثالث من قبل نادي الزمالك، ورزاق سيسي يلعب كل الأوراق الهجومية، جيزوالدو فيريرا ما عندك متلوم عليه. الكرة في ثقيل ملاعبية، ترجع كرة النادي، التنفيذ كالعادة على الكرة الثابتة، يمشي زيزو، كرة من زيزو في الوسط، زيزو في الكرة، زيزو في المحاولة، الكرة تمشي عرضية بالراس والدفاع إلى ركنية. أمل الزمالك نعودها الكرة الثابتة، إن استثمروها وأحسنوا فيها سيعودون، ولا ستكون صعبة جدا أمام ودادي توب اليوم دفاعيا خاصة. ترجع بالراس ومش ممكن كرة شبيهة شاهدناها اليوم قبل الهلال الانتصار، ركنية على القائم الأول تتحول القائم الثاني، اللاعب يتبعها ويحطها جول. اليوم في نفس الفرصة سيسي بدل زيزو الحقيقة تغييره في هذا التوقيت، مازال 20 دقيقة، برشا كورة برشا وقت. يدخل حازم إمام بالقميص رقم 7، حازم إمام اللي كان في يوم الثنائية موجود مع جيزوالدو فيريرا.
هم لاعبية 2 3 اخرين مثل ابو جبل، مثل اوباما في بداياته. ترجع الكرة مرة اخرى، محمود علاء، محمود علاء، كرة في اليمين، حازم امام، حازم امام يلعب كرة طويلة، جزيري هو الحارس، سهلة الكرة للحارس الودادي، كرة سهلة لحارس الوداد مع احمد رضا تاجلاوتي. ترجع كرة لحارس الحمراء طويلة، اكثر من 20 دقيقة شوية باعتبار الوقت بدل الضايع. على الورق ممكن المباراة، واقعيا عندهم شانس الان، الهربة والكرة خطيرة، والجزيري يوصل كرة سيسي، سيسي يدخل، سيسي عمل عرضية وكرة سهلة، ضاعت فرصة كبيرة، كانوا 2 على 1، مش ممكن ما داره الجزيري، كانت فرصة كبيرة جدا للزمالك، 2 على 1. تباطا سيف الدين الجزيري يمنع نادي الزمالك من امكانية التعادل، مشى في الكونتاكت بين العملود وبين داري، اشرف داري يحط بدنه ويكسب الثنائية ويمنع الجزيري من استثمار الفرصة. كرة طويلة، علاء، حازم امام امام تسومو، ترجع كرة محمود علاء، وفي خطأ للزمالك، في فاول الزمالك، التنفيذ من الفرقة البيضاء. ترجع الكرة في مناظرة من ومحاولة إيجاد الحلول من جيزوالدو المخضرم فيريرا. ترجع كرة نادي الزمالك، ما تعداش الكرة من جبران وسط الميدان، حسون يلعب كرة طويلة لمؤيد اللافي، يمشي مؤيد اللافي وفتوح، مؤيد اللافي وفتوح، وكرة إلى تماس أو ركنية للفرقة الودادية. كرة الوداد، جانب من جمهور استاد القاهرة، فعل الوداد الرياضي. هل يكون الوداد ثالث نادي مغربي ينتصر في الأراضي المصرية بعد الرجاء وبعد الفتح الرباطي؟ فرصة للثنائية، وكرة بالراس لمست في اليد بتاع أشرف داري، وفي كرة في خطأ في تقدير الحكم البورندي، كرة أيضا في خطأ. نعود ليتحدث عن الكرة الثابتة، الكرة الثابتة تقرر مصير الشامبيونز للبيت الأبيض في هذه الدقائق. الكرة لنادي الزمالك، الربع ساعة الأخير في المباراة، كرة الزملكاوية، محاولة الوصول من أشرف بن شرقي، كرة من أشرف بن شرقي، أشرف بن شرقي يلعب كرة المغربي خطيرة، محاولته لا، أنا نخرج أشرف بن شرقي من طلع الزيزو بصراحة، جيزوالدو فيريرا مش على هذه الكرة، لأنه خارج نطاق الخدمة، ولأنه ممكن يعاونك بكرة ثابتة أو لمسة وتسديدة زيزو، فيما لا يتوفر في هذه المباراة لبن شرقي. الحقيقة خطيرة لنادي الزمالك والوداد، والدفاع الزملكاوي أوت من حازم إمام، مباراة تزيد تهرب على الفريق المصري. ترجع كرة حسوني يلعب كرة المؤيد اللافي، ضاعت كرة على مؤيد، ترجع كرة ونجم برشا ميسباس، يشد الكرة ويعكس الهجمة، الزمالك في كرة برشا ميسباس في أقل من 30 ثانية، 6 كرات ضايعة، وضيع الوداد وخطيرة جدا، وملعوبة ورزاق يعطي باس في هذا المكان، مش ممكن الكواليتي التكنيك ينقص كثيرا بعض مهاجمي الزمالك، مش ممكن رزاق في هذا المكان يحب يسيستي لسيف الدين الجزيري وسط دفاعات البيضاء. ترجع كرة ملعوبة طويلة، ترجع بالراس خطيرة، والحارس يخرج الحارس أمام أوناجم. ترجع كرة جبران، طيح الريتم نادي الوداد، عرف كيفاش يسير المباراة في كرة ترجع وسط الميدان. الكرة مرة أخرى لجبران، فرحان وداري كرة طويلة،
أشرف داري، ترجع كرة ممتازة جدا مؤيد اللافي وفتوح بامتياز إلى التماس للقلعة البيضاء. يحيى جبران، ترجع كرة الداودي، جلال الداودي، وكرة مصراوية زملكاوية. تتغير الكرة من حازم إمام، يدخل حازم وسط الميدان، يرجع الحكم على خطأ ضد السومو لمصلحة إمام عاشور. حازم إمام، أشرف رؤى يلعب كرة طويلة، سيسي ممتاز، سيسي حط الكرة فتوح والعرضية مرة أخرى الأرضية مقطوعة ناقصة. حسوني يلعب كرة طويلة ما غير عنوان. الزمالك قبل الهدف حاول ولكن فماش اللمسة الأخيرة. الوداد اختف الهدف وبعد جار المباراة وسير المباراة. فتوح لإثارة الدقائق الأخيرة، يلعب كرة ترجع بالراس في وسط الميدان. الرؤى مضغوط عليه من الداودي وفي خطأ، حكم يعطي أولوية. كرة الزملكاوية يمشي حازم خطيرة والدفاع باهي من فرحان، وترجع الكرة بإصرار باهية وفيها كرة سليمة لنادي الوداد. فماش بينالتي يقول الحكم البورندي. ترجع الكرة مرة أخرى، الونش فتوح يبريسي فوق نادي الوداد، ياخو كرة حسوني والدفاع، الحسوني والدفاع والكرة طويلة. ترجع كرة بالراس، تقطع الكرة وسط الميدان. جبران مهم جدا هذا اللاعب، جبران العملود إلى الحارس رضا تقناوتي قبل 10 دقائق من النهاية. 1-0 الوداد في أول الشوط، ضربة جزاء لجبران. الونش محمود علاء ونجم حازم إمام. ترجع الكرة وسط الميدان في كرة مشتركة. البوراندي مرة أخرى يقول العب، والكرة تلعب طويلة لأنه جاباسكي متقدم شوية لا في مامن أبو جبل. ترجع كرة نادي الزمالك في وسط الميدان، تتهيأ الكرة أشرف رؤى حط الكرة لبن شرقي سكر مليح نادي الوداد. حازم إمام طول الكرة فماش خيار آخر، تدخل دفاعي قوي، ثنائيات يربح فيها الوداد. كرة ممتازة وسط الميدان، الانطلاق الهجومي للحمراء عن طريق الحسوني والمرتدات والمساحات. تمشي كرة مؤيد اللافي، يلعب كرة مؤيد جهل عملود، يدخل مؤيد إلى من الوسط. مؤيد اللافي يحط الكرة في النص، فالتسديدة والدفاع من علاء، والكرة ترجع نادي الزمالك. ترجع كرة 1-2 الزمالك ممكن في الكونتر اتاك. شوف الجزيرة تلعب كرة مش ممكن استنى. ترجع الكرة مرة أخرى، كرة للفتوح يلعب الكرة سيسي. الرزاق خطيرة جدا. بن شرقي حط الكرة والتسديدة. إمام عاشور خرج من المباراة تماما، حتى بدنيا تحسه طاح وذهنيا خرج من الماتش. تغييرات هجومية هذا المطلوب، ولكن اللاعبين اللي خرجوا خاصة زيزو فيها ما يتناقش مع جيزوالدو. يمشي بالكرة مرة أخرى حازم إمام، حط الكرة ونجم حازم إمام والتوزيع والراسية والكرة مرة أخرى. الكرات الفضائية الكل خذاها دفاع الوداد، الكرات العالية الكل عند الوداد. التغيير من يكون؟
إذا خروج اللاعب أيمن الحسوني، خروج أيمن الحسوني بعد مباراة ممتازة في وسط الميدان من الحسوني. لاعب اكتشفناه واعطاه الفرصة فوزي البنزرتي. يدخل أنس السرحات، يدخل أنس في تشكيلة الوداد. الوقت يمر، الورقة بدأت تهرب. اللواء على مقلد والأسطورة جمال عبد الحميد عضو مجلس إدارة الزمالك في المباراة. الزمالك مش اليوم يخسر افريقيا هذا العام. الزمالك ضد الثنائي الانغولي ضيع برشا نقاط يلزم ما كانتش تضيع. اعتقد انه الجمهور الزمالك كما العاده لازم يقف مع الفريق ومع المدرب، باعتبار هذا اول حضور لجيزوالدو فيريرا، مدرب جاء في ضغوط كبيره. مباراة ما كانت سهلة أمام فريق بحجم الوداد. هذا هي الصدفة ولا الرزنامة. ما بداش ببيترو، ممكن سيناريو آخر، بدا بالوداد اللي هو أفضل فرق المجموعة وأفضل من أفضل فرق البطولة. خطيرة والحارس يغلط ولكن يصلح الدفاع، والكرة ترجع لسيسي. حط الكرة لفتوح، سيسي فتوح، والكرة ترجع مرة أخرى إلى التماس الزملكاوي. ترجع كرة فتوح ضايعة من بن شرقي. إذا حاجة نحكي فيها تكتيكيا كان يخرج بن شرقي مش زيزو في رأيي. ما نعرفش الزملاء في الاستوديو والفنيين يتفرجوا في المباراة والجمهور ككل يعرف كرة أيضا. في رأيي كان يخرج بن شرقي ويبقى زيزو. ترجع كرة بن شرقي، أشرف بن شرقي خارج تماما، ولا باس صحيحة. عنده 24 دقيقة ولا تمريرة صحيحة، ولا باس صحيحة من بن شرقي. كرة ضايعة وكرة بعيدة. الوداد اليوم كشر على الأنياب. هي ليست حكاية انتصار وليست حكاية أداء، هي حكاية فريق منظم، فريق واقف مليح، فريق عارف شي يعمل، عارف شي يحب. والوداد الرياضي سيكون أكبر المتراهنين على التاج الأفريقي هذا العام. عنده مقومات البطل حسب ما شفت مباراتي الزمالك بين الذهاب والإياب. سير المباراتين الحقيقة تقريبا بكل سهولة. وقت اللي كان خاسر وهدف في الدقيقة الثانية وفي ملعبك وعودة الأنصار 60,000 قوة الشخصية رجعها. اليوم كيفاش استنزف طاقات الزمالك، امتص ضغط الزمالك وتحكم في المباراة ثم سجل التقدم. صعيب ياسر يخسر الوداد اليوم. يتعادل اوكي ممكن، لكن يخسر صعيبة برشا مع هذا الأداء في غياب الفرص، في تراجع الروح المعنوية للفريق الأبيض. 6 نقاط كي تضيعهم أمام خصمك المباشر يصعب جدا تتأهل. وهذا صار للزمالك الموسم الماضي في المجموعة ضد الترجي لما خسر في الجولة الثالثة والجولة الرابعة. تقريبا نفس السيناريو يتكرر السنة. وفرحة جمهور الوداد الأحمر البيضاوي أحمر كازا يتقدم نحو صدارة المجموعة ب9 نقاط. ترجع كرة الحارس المطالبة بخطأ، الحكم كان قريب البورندي. تمشي كرة عن طريق الحارس أبو جبل، حارس أبو جبل بالراس جبران. الزمالك يلزم لا يتوقف عند هذه المحطة الإفريقية. دوري مازال وهو منافس شرس على اللقب للاحتفاظ بلقبه، مازال الكاس. مجلس الإدارة يلزم ياخذ وقته باش يعمل خياراته وانتداباته باعتبار جاء والطريق والقطار يسير. ترجع كرة طويلة وبعيدة وركنية لنادي الزمالك.
امل الزمالك الان هو يتعادل وغدا السجرادا يرجعوا في السباق. لما لا؟ حسابيا لا يأس مع الحسابات مادام مازال، لكن يلزم نتفق انه اذا يفوز اليوم اذا يخسر اليوم وغدا يفوز بيترو فانه الامور انتهت رسميا حسابيا. الان لقى بتعادل قد ياتي في الوقت القاتل، وخاصة بإسبيرانسا ساجرادا غدا في ديربي لواندا. كرة خطيرة وفرصة كبيرة لنادي يكسب مخالفة خلف أشرف بن شرقي. ترجع كل مغاربة هنا في أرض الكنانة. سنرى دقيقة 90 ترجع بالكرة للحارس، يلعب الكرة الحارس تويلة وسط الميدان بالراس الجزيري وداري واشرف داري، وكرة في التماس من جانب سيسي تتحط الكرة عن طريق الهجوم، يلعب فتوح طلع مع رزاق سيسي خرج كرة والدفاع مرة أخرى. الدفاع المغربي وعلاء إلى أبو جبل. ترجع الكرة طويلة ملعوبة الطولية من علاء، متفوق كالعادة على الكرات العالية. الوداد بالراس عملود جبران وسط الميدان. جبران يحط الكرة مرة أخرى، يحيى جبران مويد اللافي يخرج له العملود، يمشي تسومو يلعب الكرة يستهلك الوقت يخرج العملود ولكن برا اوت. تأخر في الباس، كان ممكن يختار على يسار وكان تسومو في وضع أفضل. بداية صعبة لجيزوالدو، جاء في مباريات افريقيا من اجل ايجاد الحلول واصلاح ما يمكن اصلاحه، لم يتوفق امام فريق اليوم كان مركز، كان قوي في الثنائيات، كان تكتيكيا واقف مليح، فريق عنده تجربة وخبرة افريقية من المرشحين، وبالتالي طبيعي جدا انه البداية تكون صعبة امام كل وقت بدل ضايع. والكرة من علاء حازم امام والزمالك على ارضيه الميدان هنا في القاهره، يلعب الكره من امام عاشور، امام للرؤى، اشرف رؤى وحازم ويمشي ونجم كره طويله برا اوت لنادي الوداد والتقناوتي. كرة كانت ضعيفة من أونجم، ومرة أخرى يتأجل الانتصار المئوي للزمالك في إفريقيا في دوري الأبطال. يحيى جبران والهدف الوحيد لحد الآن في المباراة، هذا هو الهدف الوحيد في القمة المغربية المصرية في الشامبيونز ليج 2022. رابع فوز مغربي في الأراضي والديار المصرية، والأول الوداد على بعد 3 دقائق 4 دقائق من نهاية الموضوع. ورقة صفراء للتقناوتي، الحكم البورندي اعتبره ضيع في الوقت ويتعمد تكسير الريتم. ثلاثة أهداف في 4 ماتشات شوية. الزمالك نقطة وحيدة من 6 في القاهرة. تاجا كرة بالراس الأولى، الرؤى هو في لمسة يد، وبالتالي خطأ لنادي الزمالك للونش. تلعب الكرة للبيت الأبيض عن طريق فتوح كرة طويلة يخرج تقدم. جمهور الوداد يسمع صوته بالأغنية التاريخية وداد. مؤيد اللافي رحيم جبران، فرحان، يحيى عطية الله، ثم فرحان
يلعب كرة طويلة، علاء يحاول، ترجع كرة مغربية، كرة ودادية، المراوغة موجودة والدفاع موجود والتدخل من إمام عاشور. كرة طويلة مرة أخرى، برشا كروس طويل. ترجع كرة لنادي الزمالك، نادي الزمالك يحاول كرة طويلة عن طريق بن شرقي وسر الحاحا، غلط في التغيير يا جيزوالدو، يبقى زيزو يخرج أشرف. سبحان طريق في اللقطة الأخيرة، حازم إمام، كرة من حازم، كرة من حازم، كرة فتوح وسط الميدان، فتوح تلعب الكرة عن طريق رزاق، سيسي يحاول، الطريق مقطوع. مبروك للوداد الانتصار، انتصار موسيقى المجموعة الرابعة بعد 4 جولات، نقطة 9 ليدر الوداد ونقطتين فقط